السلام عليكم. حيا الله الشباب والبنات محبين هواية تركيب النماذج والموديل كيتس. أنا اسمي ثامر من نادي سعودي ميكا روبوت، ومعي هنا أدوات من شركة ناين ستيبس. هواية تركيب النماذج هي منوعة، من تركيب نماذج المركبات الحربية مثل الطيارات والدبابات، وحتى السيارات والدراجات النارية، وأيضا سيارات السباق. ويوجد أيضا في نفس الهواية اللي هي الروبوتات وشخصيات الانمي والجيمز مثل غاندم وماكروس، وحتى نماذج العاب الطاوله المعروفه مثل وورهامر. هذه الهوايه تعتمد على تقطيع القطع البلاستيكيه من القالب وتركيبها. الهوايه هي حرفيه، وممكن التعمق فيها اكثر باستخدام التلوين وتركيب قطع اضافيه مثل سكراتش بيلدينجز او بناء تشكيلات جديده وديوراما. هواية تركيب النماذج هي تعتمد على الأدوات والاستخدام الأدوات بالشكل الصحيح، وإحنا هنا يعني بنسوي مجموعة فيديوهات تتكلم عن كل أداة، كيفية استخدامها، وليش ننصح فيها، وليش ننصح من على استخدام أدوات 9 steps.